يا هل الطارة، يا سلامي عليكم يا هل الطارة، يا سلامي عليكم يا هل الطارة، يا سلامي عليكم يا هل الطارة، يا رجال تنوم اسما يا خاويها، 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 الخويفين زومه بنت عناله، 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 نكسب الرضاها والدعوة نلبيها، نكسب الله والدعوة نلبيها، يا سلام عليكم يا أهل الطارة، يا سلامي عليكم يا أهل الطارة، يا رجال تنوم اسما يا خاويها، يا رجال تنوم اسما يا خاويها، الخويفين زومه بنت عناله، الخويفين زومه بنت عناله، نكسب رضاها والدعوة نلبيها، نكسب الله والدعوة نلبيها. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول اذا دعيتم فاستجيبوا. يقول ابراهيم مطلق وعلومه تجمل وترفع الراس، وحنا جايين طال عمرك معي اخوياي مشاركين ومباركين، وعندي معونة 70,000 ريال باسمي وباسم اخوياي. كفو. وابيك تقبلها يا ابو ابراهيم. الله لا يهيك. ما قصرتوا، عندك الجميل، عندكم الجميل، ما قصرتوا. مرحبا الله يحييك. هلا والله. الله يحييك. الله يحييك. الله يبارك فيك. الله يحييك. الله يبارك فيك. عقاب. عقاب يا شيخ. مرحبا الله يحييك. هلا هلا. مرحبا. الله يحييك. حييك. هلا. طيب خير. الله يبارك فيكم. طيب مرحبا الله يحييك. الله يبارك فيك.